الريكورد هسه بدا يشتغل ان شاء الله. اوكي تمام. هسه حاليا احنا قلنا بانه راح تكون البحث راح يكون بعنوان اوبتيمال ويف فورم for 5G and beyond. هنا طبعا من ذكرنا كلمه اوبتيمال معناته احنا راح نسوي عمليه اوبتمايزيشن، معناته احنا راح نقارن ندرس عده ويف فورمز موجوده، اما موجوده مقترح سابقا او انه احنا نقوم ببنائها ثم بعد ذلك نقوم بعمليه اوبتمايزيشن او عمليه مقارنه وايجاد الافضل منها. طبعا كلمه اوبتمايزيشن شوي ثقيله او صعبه يعني لانه بها التزام انه انت راح تاخذ الاوبتيمال سوليوشن. ممكن تكون مثلا ابديتد او ابجريدد او انهانسد ويف فورمز، هذا طبعا راح تعتمد على المصادر اللي راح ناخذها يعني بعين الاعتبار. مبدئيا انا راح اسوي هسه شير للسكرين وافتح يعني المتصفح وابدي ادور، يعني مثلا انا مبدئيا اذا ردت ادور على هذا الموضوع ايش راح اسوي؟ راح افتح الجوجل، افتح صفحه جديده. حاليا بعد ما تشاركت السكرين عندكم؟ لا بعد. هي سوي شير الديسكتوب. تمام. حاليا هسه تشوفون ان شاء الله هاي واجهه الجوجل عندكم. تمام. واضحه عندكم الشاشه؟ واضح. تمام. مبدئيا انا يعني مثل ما ذكرتوا انه اكو مصادر، اكو مجلات، اكو مؤتمرات، هواي امور نقدر من خلالها ندور على فد مصادر معينه، ولكن انا برايي وحتى يعني براي الاساتذه اللي عندنا انه يعني اكبر قاعده بيانات للبيبرات البحثيه العلميه الموجوده عالميا هي الجوجل سكولر. نعم. اكو عندنا شخص هم ينضم لنا حاليا اعتقد. منو ويانا هسه حاليا؟ استاذ محمد، اهلا وسهلا، حياك الله. ف scholar.google.com يعني هذا اللي تعرفونه. مباشره انه اجي اكتب بداخله، طبعا اتجنب انه اطول العنوان طويلا، يعني مجرد انه اكتب له 5G waveforms او 5G and beyond waveforms. هنا طبعا راح تظهر عندك الكثير من يعني النتائج. هنا ممكن انه تحددها مثل ما معروف عندكم، يعني تريدها مثلا من 2020 من 2019 من 2016 او انه كوستم رينج، يعني تريدها مثلا من 2018 او من 2017 مثلا الى 2020. هذه كلهن تبحث بهن هنا. تظهر عندك طبعا هنا الكثير من المصادر، بعضها هنا موجوده على شكل PDF يعني تنزلها مباشره، بعضها ما بها PDF جاهز يعني لانه ممكن تكون بالاي تربل اي. فهذه ايضا هنا اي بحث ان شاء الله نتفق عليه اذا ما كنا قادرين على تنزيله مباشره من الجوجل سكولر، انا عندي من خلال حساب الجامعه اقدر انزله وادز لكم نسخه من عنده ان شاء الله. مبدئيا تلاحظ بانه عندك مثلا سكيور اورثوجونال ترانسميشن ديفيجن مالتيبلكسنج OTDM ويف فورم فور 5G اند بيوند. هذا مثلا كان موجود بال 2017 بالاي تربل اي. في وقتها طبعا هنا هذه ملاحظه مهمه انه هذا البحث نشر في 2017 عندما كانت يعني عمليه الستاندردايزيشن لل 5G في اوجها، ولكنه هذا الشيء لم يكن كافيا الى انه يتم ادخال هذا الاو تي دي ام ضمن الستاندرد. فهذه تدل على قضيتين، انه ممكن هذا البروتوكول او هذا الويف فورم ممكن يكون بعده في مراحله الاوليه، يعني ما واصل الى مرحله الماتشور او النضوج الى انه يكون جزء من الستاندرد، او ممكن يكون هو نون براكتيكال. فهنا شلون نقدر نعرف هذا الشيء؟ من خلال من خلال قراءه البيبر ومحاوله مقارنتها مع الستاندرد الموجود حاليا. فهنا ضروري جدا احنا بنشتغل على 5G اند بيوند لازم يعني الستاندرد تكون تحت اليد. الستاندرد ممكن توصل له بكل سهوله يعني من خلال هذا المكان. نفتح الواجهه الثانيه. هذا مجرد انه تقول له 3GPP 5G ستاندرد. هذا هو الموقع مالتهم، هذا الريليس 15 يسمونه هم. هذا هو الموقع الرسمي ل 3GPP، وهذا الستاندردز الخاصه بهم كلها. هذا الريليس 15 يعني موجود اكو بعد ذلك. طبعا الريليس 15 من تنزل على شكل دوكيومنت طويل جدا وكبير جدا وبهوايه تعقيدات، ولكنه ممكن انه تلقى هوايه دوكيومنتس موجوده اونلاين تعطيك الملخص مالته يعني. هذا هنا تلاحظ ايضا اكو عندك ريليس 16 ايضا اكتمل تقريبا قبل مده. هاي شوف ابديتد 23 مارس 2020 ايضا موجوده بهوايه تفاصيل. الريليس 17 اعتقد بعدهم يعني يشتغلون به لحد الان، يعني ما اكتمل النسخه النهائيه من عنده. فهنا ايضا الاطلاع على الريليسز ممكن انه تعرف شنو الشغلات اللي هم قاعد يشتغلون عليها
ممكن انه تاخذها كفكره للبحث. مبدئيا احنا هسه راح نقول انه هذه المصادر اللي راح نعتمد عفوا عليها. دكتور، ولو عذرا عن المقاطعه، يعني نعم الكلام صح. واضح تمام. بس سؤال، احنا شلون نعرف هذا شو اسمه البحث بالستاندر؟ لازم نرجع للستاندر ونشوفه من داخل او لا؟ نعم يعني انت تمام. تقدر ببساطه بس تدخل على جوجل تكتب له شنو الويف فورم الخاص بال 5 جي، راح يقول لك هو السي بي او اف دي ام اللي هو سايكليك بريفكس. فهنا بعد راح مباشره راح تعرف بانه هذا الاو تي دي ام هو ما موجود بالستاندرد. تمام. ممكن انه ايضا تدخل على الستاندرد نفسه وتسوي بحث على هذه المصطلحات، ايضا ما راح تلقاها هو موجوده. انا عفوا انا دكتور، بالنسبه لي انا هذا كان معروفه قصدي. يعني، بس انت انا هذا كان انا عفوا، هذا كان قصدي انه شلون بطريقه اسرع، انه انا مثل ما اقدر ادخل على الستاندرد او اقراه كله. تمام. انه بس اقدر طريقه. بس اكتب له تمام. بجوجل، اكتب له هاي خلينا نشوف هنا بجوجل وينها كمان. ليش ما غشته؟ هنا أنا عندك مثلا بس تقول له 5G waveform release 15. هذا ريليس 15 اوفر فيو هنا من اي تربل اي سبكترم. فهنا مباشره يعني هذا الاي تربل اي مسوي لك اوفر فيو على الريليس 15 اللي هو خاص بال 5 جي. فهنا مباشره مجرد انه تبحث على الويف فورم، كنترول اف ويف فورم، هذا ذا نيو راديو موديوليشن اند ويف فورمز، هذا هنا معرفه هنا عندك الكيو بي اس كي وغيرها. فهذه both the cyclic prefix OFDM and DSF SOFDM based are mandatory for user equipment. هذا هنا الويف فورمز الخاصه بال 5 جي موجوده بالستاندرد. وهنا انا طبعا شارح لك اياها بشكل مفصل موجوده هنا عندك يعني، وهذا الملف كلش حلو يعني انا شفته ذاك اليوم اللي هو فقط عباره عن اوفر فيو. فاحنا فكرتنا من هذا السيشن انه فقط نريد نتفق على الريفرنسز اللي راح نعتمدها ان شاء الله. هنا جينا بحثنا شفنا بانه اكو عندك هذه هوايه من البحوث حددناها من 17 الى 20. فخلينا نعتمد على الاول والثاني، الثالث راح ادز لكم الرابط مالته ان شاء الله او الملف كامل، والرابع والخامس اول خمسه يعني من عندنا هذني اللي هن كلها موجودات، هذه 17 19 18 17 17. هذا طبعا واحد من عندنا هذا هو ويف فورمز ديزاين فور 5 جي اند بيوند، يعني هذا تلاحظ بانه ينطبق طبق الاصل على الموضوع اللي احنا نريد نشتغل عليه. فهذا راح يكون طبعا راح يكون اهم من غيره بالنسبه للبحث مالتنا. فراح يكون الاساينمنت الخاص بنا ان شاء الله يعني كجروب بحثي انه نقرا هذني اول 5 بحوث خلال اسبوع، ونتفق ان شاء الله الاسبوع القادم شو وقت نسوي لنا اجتماع نقعد نسولف بها انه اول شيء شنو اللي افتهمناه من هذين البحوث، وشنو الهولز او الفجوات او الامور اللي ممكن نطورهن. طبعا راح تكون عندك مجموعه من المقترحات وراها نتفق على واحد من الاثنين اللي راح يكون هو موضوع بحثنا ان شاء الله. ممتاز ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله واضح ان شاء الله. واضح ان شاء يعني الله. هو هذا مبدئيا احنا يعني تعرفون يعني، والمشرف يصير عندك اجتماعات اسبوعيه ورا كل اجتماع تسولف لانه انت سويت وراها بتتناقشون على القرار فور ذا نكست ستيب الخطوه المقبله. فهو هذا بالضبط الشيء اللي راح نسويه ان شاء الله مع اخذ هاندز اون تمام ان شاء الله. هاي الامور. تمام. مبدئيا هسه خلينا نسوي ستوب شيرنج ونشوف. استاذ محمد موجود ويانا تسمعنا؟ واضح الصوت الصوره؟ ايه نسمع صوت. ممتازين جدا. فان شاء الله اصبحت عندنا واضحه الاساينمنت لهذا الاسبوع ان شاء الله. خلينا نعطي لانفسنا يعني اسبوع واحد لقراءه هذه البيبرات الاولى الخمسه من هذه الصفحه. راح ادز لكم ان شاء الله يعني روابطها او الملفات الجاهزه للتنزيل، ونبدا نقراها ان شاء الله سويه. واذا كان هناك اي سؤال ممكن في اي وقت انه يعني اذا كان مصطلح مبهم مثلا او شغله مبهمه في هذه البيبرات ممكن تنزلوها في الجروب الخاص بنا ونناقشها سويه، يعني كل واحد من عندنا اذا عنده معلومه ينطيها ونتفق ان شاء الله. بعد ذلك نشوف الاجتماع القادم مثل ما ذكرنا راح يكون هدفه الرئيسي هو طرح الامور اللي فهمناها من البيبرات وطرح افكارنا للنكست ستيب والاتفاق على النكست ستيب ان شاء الله. تمام؟ ان شاء الله ان شاء الله. سيمن الله. اهم ملاحظه اخيره ايضا اثناء قراءه البيبر هم ضروري جدا التركيز على شنو السيميوليشن اللي استخدموه، ما هي المعادلات الرياضيه اللي استخدموها، ما هي الطرق يعني الماثيماتيكال موديلز اللي استخدموها. وايضا ممكن تروح الى الصفحه الرئيسيه للكورسبوندر اوثر اللي هو الباحث الاصلي وتدور هل انه منزل السورس كود او لا. يعني اكو بيهم مثلا ينزل لك السورس كود الخاص بالماتلاب، هذا طبعا راح يوفر عليك وقت طويل جدا انه انت تجيب الكود من الماتلاب تنزله عندك تسوي لها ريبرودكشن اعاده انتاج للنتائج الاصليه
بعد ذلك تقوم باضافه الامور اللي عندك انت، يعني راح يوفر عليك وايد جهد بحيث انه انت ما راح تحتاج انه ترجع تبدي من الصفر. تمام. العفو دكتور، سؤال تعقيبا على سؤال على جوابك هذا. نعم. الباحث الرئيسي دائما اغلبهم موجودين على الريسيرش جيت، انا داخل عليهم يعني واشوف نفس المجموعه البحوث اذا ناشر اكو مثل بيسك او مثل بعد مجموعه بحوث نفس قريته، بس ما القى دائما ما القى انهم منزلين سورس كود. اذا ينزل سورس كود على جيت ما ينزل على ريسيرش جيت السورس كود، السورس كود ينزلونه على مواقعهم الرسميه في بالجامعه اغلبهم، يعني مثلا حتى طلاب الدراسات العليا، حتى طالب الماجستير والدكتوراه راح يكون عنده موقع خاص به بالجامعه مالته. فيعني هو طبعا انت راح تشوف الافيليشن مالته يا جامعه، تروح على الموقع الرسمي مالته بجامعته، فراح تلقى بالصفحه الرئيسيه مالتهم التيتشنج، الريسيرش، معلومات العامه، الوركينج، ما ادري شنو. بحقل الريسيرش ممكن هسه انا اشارك وياكم. اكو عندي شخص كنت يعني متابعه، هذا ايضا كل ما ينزل بيبر ينزل بصفحه اكو فد رابط للجيت هاب اللي من خلاله تقدر تنزل الكود وتشتغل عليه. تمام. انا اللي تابعتهم انه ما عندهم بالجيت هاب، فليش سالتك انه بالريسيرش جيت ادخل بس ما بالجيت هاب ما القى شيء. لا هو الموقع الرسمي بالجامعه، يعني هسه راح ادز لك ان شاء الله هسه على الجروب مالتنا ان شاء الله بالواتساب، راح ادز لكم روابط لعده باحثين انا متابعهم، يعني هذول ينزلون سورس كود. اوكي تمام دكتور، شكرا. وهذول هم يعني اللي راح ندرسهم هم نحاول نشوف يعني هم عندهم اللي منزل السورس كود، ممكن انه ما تكون 100% هي مفيده لنا، بس نتخذها كاساس نعدل الكود طبعا احنا بنفسنا ونضيف عليه الشغلات الخاصه بينا ان شاء الله. تمام ان شاء الله خير. بعد ما اعرف انس ما رجع ويانا، مو مشكله ان شاء الله، هذا راح يكون التسجيل موجود، راح اضيفه ان شاء الله بالجروب. دكتور انس انه بعث رساله انه ما يقدر يدخل، صار عنده مشكله بالتليفون، فيا ريت تدز اللينك على الفيسبوك. اوكي مو مشكله ان شاء الله خير. بعد ما اعرف اذا عندكم فد ملاحظات استفسار، ما اعرف يعني انطباعكم عن الموضوع، شو تحسون انه راح يكون ان شاء الله مفيد للكل او لا؟ والله دكتور الموضوع ان شاء الله مفيد ومحمس جدا، وبس سؤال، راح يكون تركيز على الفيوتشر وورك بالبيبرات؟ اكيد احنا يعني احنا يعني فكرتنا انه نريد ندور على ثغره بالبحث مالنا. ممكن انه طبعا تلاحظ انه كل باحث يحاول انه يعظم ويكبر الايجابيات في البحث مالته، ولكن اكو سلبيات دائما تكون مخفيه، يعني هيدن. هي مو شرط تكون سلبيات، ممكن تكون ليميتيشنز، انه هذا البحث يطبق فقط في سيناريو محدد بس ما يطبق في سيناريوهات الاخرى. ممكن انت تاخذ هذه النقطه تقول له بانه البحث الخاص بك يطبق فقط في سيناريو محدد، يعني فقط only for single user، only for urban environment، only for indoor مثلا not outdoor. واحنا ناخذ هذا الشيء نحاول انه نعالج المشكله اللي موجوده او الليميتيشن اللي موجود عندهم. هذا هو راح يكون ممكن يكون هو دايركشن لنا للفيوتشر وورك ان شاء الله. ان شاء الله. وهي طبعا هذه الامور اللي راح نجمعها ان شاء الله، كل واحد عندنا شنو اللي فهمه. طبعا بالمناسبه انه نفس البيبر اذا انا وياك نقراها، كل واحد عندنا راح يطلع في دايركشنز مختلفه، اعتمادا على الباك جراوند مالتنا، اعتمادا على الامور اللي احنا نفتهمها، اعتمادا على الامور اللي احنا نشوفها سهله. وهذا هو اللي راح يفيدنا انه بالتجمع سويه، يعني نجمع الافكار من الكل ان شاء الله. اوكي ان شاء الله دكتور. ان شاء الله. ان شاء الله. بالتوفيق للجميع ان شاء الله، ونبقى ان شاء الله على تواصل في جروب الواتساب ان شاء الله. نعتذر من الاخ انس اذا راح يشوف ان شاء الله هذا الفيديو. مع السلامه. حياكم الله، في امان الله. الله يوفقك. مع السلامه. ان شاء الله بالتوفيق.